Salak yang manis yang mana? Yang manis yang di What's your atas. Last price? Ya. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير ودائما مع السلسلة ديال تجريب الفواكه الاستوائيه. بما انني كاينه هنايا في نوسا بينيدا، فقلت نجرب معكم بعض من الفواكه الاستوائيه، واليوم مع فاكهة الرامبوطان. تكون دايرة بحال هكا. بالنسبة لي انا اول مرة غادي نشوفها، ولكن انا مع تعجبني نجرب قلت ضروري غادي ناخذ. ما عرفتش واش في المغرب فايتين خديتوها. المهم الا كنتو déjà ذقتوها قولوها لي في les commentaires. راجلي قال لي كتبان له في كارفور، mais انا ما عمري شفتها personnellement. المهم الحلة ديالها غير بحال هكا. Oups، اوه باش تسالي معاك هاد الشيء، اول مرة تتشوف. شوفوا معايا شنو فيها لداخل، غندوقها ونرد عليكم الخبار كيفاش داير المذاق ديالها. بسم الله. تعدات وانا عند مع اللوزه لداخل، صحابي ما فيها والو لداخل. صراحة بنينه، دايرة بحال، صراحة ما نعرفش نوصف لكم مذاق spécial ديالها بوحدها، mais راها حلوة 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 بزاف. صافي بحال هكا كتكون هاد اللوزه، كتحيدوها وكتاكلوا هاد الهبيره هادي. وفي اخباركم اللوزه بنينه. راجل راه كلاها كاملة، فاش سولناهم قالوا لنا لا راه ما خصكمش تاكلوها، خصكم تاكلوا غير هاد الهبيره هادي. المهم كنتمنى تكون عجباتكم السلسلة ديال تجريب الفواكه الاستوائيه. الا كنتو باغيين المزيد فخليو لي les commentaires و like. تهلاو في راسكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.